السلام عليكم لي زامي. كيف قلنا غادي دابا نرجعوا نخدموا على الريسبونسيف ديال هاد لو سيت ويب ديالنا وهاد لاباج. دونك غنبداو بالهيدر. هنايا عندنا هاد المنيو ديال الاول، غادي ندوبليكيو هاد المنيو. فوالا غادي نعطيو لهذا ديسكتوب، وهذا غادي نعطيو موبايل لي سي دو كلاس. ici on va غادي نسوبريميو هاد توب، نرجعها مثلا بوطون منيو، وهنا غادي ناجوتي واحد توب منيو، واللي وسطو غادي تكون عندنا هاد ليماج هادي، وتحت منها واحد البرجر ايكون. شنو هو البرجر ايكون؟ هو داك دوك 3 ديال الخطوط اللي كيكونوا باش في الفيرسيون موبيل باش تافيشيو المنيو. دونك غادي نديرو برجر، وغادي يكون في نستعملو الايميت، وغادي نزيدو واحد سبان اللي عندها الكلاس سميتها برجر ايكون. فوالا دابا عندنا هاد توب منيو وعندنا هاد البوطون منيو اللي تابعين لهاد الموبايل هيدر. دونك غادي نمشيو بعدا نخدمو على الريسبونسيف، وغادي ندير واحد الحاجه اللي هي كتسمى لي كونديسيون ديال لي كونديسيون ديال الريسبونسيف. هما كيتبازاو على لا لارجور ديال لاباج ديالكم ديال السكرين. دونك كنستعملو مثلا غادي نقولوا ليه الا كنتي في الموبايل غتافيشي لنا المنيو ديال الموبايل، كنتي في الديسكتوب غادي تافيشي لنا الديسكتوب. شنو هما لي طاي ديال شنو هي لا طاي اللي معروفه اغلب لي فريم ورك كتبدا من 1024 اللي هي لارج على حساب الديسكتوب، 1024 بيكسل في لارجور. دونك غادي نستعملو الكونديسيون ديالنا اللي هي ميديا، غادي نزيدو حداها من ويت، وغادي نحلو هاد الاقواس ديالنا وغادي نكتبو 1024 بيكسل. باردون هنايا كان خصنا نزيدو هاد اونلي سكرين وغادي نزيدو هاد اند، وغادي نديرو هنايا دو بوين. دونك هادي هي لا كونديسيون لي صحيحه. وهنايا غادي يكون عندنا الماكس يعني الماكسيموم، ماكس ويت يعني لي فيرسيون ديال الموبايل. فوالا دونك هنايا غادي نقولوا ليه عندنا داك ديسكتوب، غادي نقولوا ليه ديسبلاي، نقولوا ليه باردون خصو يكون افيشي. دونك غادي نقولوا ليه فليكس، وبالنسبه للموبايل فغادي يكون ديسبلاي نون. فوالا كوبيو هادو غادي نجيو هنا غادي يكون الاكس. دونك هنايا نون وهنايا فليكس. فوالا دونك غادي نمشي نشوفو هنايا الريزولطا ديالنا كيفاش كتبان دابا. غادي ديرو كونترول شيفت وتوطاو على لا توش ام. غادي الا كتستعملو موزيلا صغرو كنمسحو هاد لي دو منيو باش نشوفو لا ديفيرونس. فوالا المهم عندنا هنا كيبانو هاد لي دوني هنا. دونك غادي نمسحو كاع هاد لو منيو وغادي نافيشيو داك البرجر ديالنا. غادي نجيو في الاخر هنايا غادي نديرو برجر، غادي نعطيولو لا بوزيسيون غولاتيف، وغادي نمشيو للبرجر ايكون. غادي نعطيوها الويت تكون باغ اكزومبل 15 بيكسل، الهايت تكون واحد 2 بيكسل. باك جراوند كولور الباك جراوند غادي نعطيوها هاد لا فالور اللي عندنا هنا ديال بلو مارين. دونك فوالا. وبالنسبه للبوزيشن
غادي تكون ابسولوت، ستوب غادي تكون واحد 50% باش تبان سونطري، ليفت غتكون 0. فوالا. وعندنا منساوش عندنا اوسي، نمشيو بعدا نشوفو كيفاش كتبان لينا هنا، ولكن حنا خصنا نافيشيو هاد لي زيليمون فلي. غادي نجيو نشوفو شنو عندنا هنايا. عندنا هاد موبايل، غادي نجيو غادي نديكلاريو هاد الطوب منيو باش يكون فليكس، غادي نقولو ليه موبايل توب منيو ديسبلاي فليكس. كيفاش عندنا الريزولتا، فوالا وكيبان حداه دابا. غادي نزيدو غادي نديرو ليه justify content space، تكون space between. غادي نعطيو حتى واحد لا لارجور باش تاخد 100%. فوالا هي خدات لارجور ديال 100%، ولكن غادي نجيو للموبايل ديالنا، اولا غادي نجي غادي نعطيو واحد البيدين، اللي غادي يكون طوب واحد 0.5، ولا غير في الجناب يكون عندنا مثلا ديريم ولا ان ريم. شوفوا الريزلت ديالنا. فوالا هكذا صافا. غادي نجيو نديرو واحد دو ديفيزيون اللي هما افتر و بيفور. نحاولو نديرو واحد الفيرغول هنايا حيت غادي يكون عندهم لي ميم after و before. دونك ابري غادي نجيو غادي ناخدو هاد after بوحدها، غادي نستخدمو واحد بروبريتي ديال CSS اللي سميتها ترانسفورم، وعندها ترانسفورم Y. افتر غتكون مثلا 7 بيكسل. نبليكيو هادشي بيفور تكون عندنا ناقص 7 بيكسل. منشن فاميليوم كونتنت. فوالا نجيو نطلعو على الريزولتا ديالنا. دونك هنايا خاصنا الطوب هادي تكون غير البرجر ايكون، دروك غنحيدوها من هنا، غادي نجيو لتحت نزيد نديرو البرجر ايكون، نديرو الطوب تكون بوسون، نجيو نشوفوها بلي تقادات، وغادي نزيدو ليها واحد 3 بهم انا نديرهم كيرسور بوينتر. فوالا من الأحسن يكون هنا في هاد اللي جامع هنا باغون. وما نساوش نزيدو ليه حتى الويدث باش يبان بلي راه عندو ان كونتوني، خصو نعطيو ميم ديال دوك البرجر ايكونز اللي داخل. دابا سي بون. غادي نزيدو حنايا كاع شويه باش يبان مزيان هذاك البرجر ديالنا. دابا هو كيبان سا مارش. دابا غادي نخدمو على هاد ليفنت كليك باش نافيشيو واحد المنيو ديالنا، ولكن قبل ما نافيشيوه غادي نشوفو كيفاش كيبان هذاك المنيو، وغادي نقادوه بعدا. غادي نرجعو للإديتور ديالنا هنا، غادي نكوبيو هاد URL كوليو هنا، نزيدو فيها واحد ليليمون باغ اكزومبل فورماسيون باغ اكزومبل FAQ. فوالا. ودابا
هنايا بوتون منيو، شنو غنخدمو عليه؟ ناخدو هاد البوتون منيو، شنو هنا لتحت تا واحد الويت 100%. غنجيو نخدمو على داك اليو إلز تا هما واحد الويت. نعطيوها واحد، نزيدو عاوتاني داك لي زيليمون الاي فين هنا، نعطيوهم واحد البايدين ديال الفيزيكال طوالين. شنا بيكون مثلا واحد صفحين، يكون واحد باكراوند ديال، بعدا نعطيو الباكراوند لهادي الاولى باش بلو مارين، شي واحد طونا هنا. كتشوفو كيفاش بان لنا هاد التريك هذا. خاصنا افيشيو داكشي باش يكون فليكس كولون، نديرو فليكس دايركشن كان في هنايا نقول ليه فليكس دايركشن، وانا نقول ليه وانا كولون. وانا هانتوما تشوفو كيفاش كيبان هنايا. كنرجعو هاد لي زيليمون حتى هما باش يكونوا فيرتيكال. غادي نجيو هنا وغادي نقولو ليه باش يكونوا ديسبلاي بلوك كوم سا. فوالا خدمو على دوك، خدمو على لي ليان لي وسطهم. نديرو واحد الباك جراوند اللي يكون هو بلون، واحد البوردر ريديوس مثلا واحد 15 بيكسل. كولور تكون عندنا هي هادي بلو مارين. بايدين يكون عندنا طوب فيزيبل 4 فريم. شنا بيكون عندنا واحد 1.5 فريم. باش نشوفو الريزلطا هي كيفاش كتبان. نديرو واحد المارجين بيناتهم. في الاول غادي نديرو هذا باردون غير في الهوفر، وغادي ناخدو انيسيال وغادي نكوبيو هادشي كامل نحطو هنا. هنايا غادي نبدلو غير هاد لي دو كولور كنا هنايا، غادي تقلبو هنا كولور نايس. ولا نجيو خصنا هنايا نديرو تكست الاين، نديرو سنتر. ولا هكا كيبانو احسن. بالنسبة لنا للاي ف هنا اللي خاصهم يتقلبوا باردون. شوفوا كيفاش كيبانو. هنا درنا واحد الهايت باش تكون يعني سكرين كامل. بس نعطيو لهاد البوطون مني واحد الزاد اندكس ديال سو مثلا. هذا غير اكزومبل، تقدروا تزيدوا تامليور. باغ اكزومبل الا بغيتوه ياخد لارجور كامله ديال الباج، ولكن هنايا غادي نزيدو واحد الاوفرفلو هايدن
غادي نعطيو لهاد لايت 0 وغادي نحيدو هاد لهنا وغادي نكريو واحد الكلاس نسميوها show menu نحطو داك البايدين ناخدو ونزيدو داك رسمية 100 transition high easy notes duration تكون واحد ان سكوند ديالنا تاجوتي ليه هاد الكلاس. اوكي غادي نجيو سيليكسيونيو داك البرجر ونسيليكسيونيو داك البوطون منيو فوالا. هنا شفتوني استعملت الكامل كيس لان في النيمين كونفنشن ديال جافا سكريبت خاصكم تستعملوا هاد الكونفنشنز و بار كونطخ في سي اس اس كتستعملوا الكباب كيس. دونك هنا غادي نرجعو باش ناجوتيو داك الشو ماني ديالنا. دونك غادي نقولو ليه اجوتيو واحد الليستنر هنا add event listener كوبيو هادشي لي هنا غادي نسيليكسيونيو هاد البوطون مانيو غادي نقولو ليه بوان كلاس ليست بوان توغل. توغل هي يعني كتسويتشي الى لقى هاد الكلاس كيخليها تاع شو مانيو الى لقاها كيحيدها ما لقاهاش كي اجوتيها. باردون نحيدو هاد لو بوين. فوالا هادي هي الريزلطا ديالنا بارفي. الا وليتو كليكيتو فغادي يختفي. تقدروا تبدلوا التايمين الا بغيتوه يكون خفيف شويه. غادي تجيو هنايا ديروا نص يعني نصف ثانيه. فوالا من بعد غادي نزيدو نقادو لي بارتي الاخرين ديالنا هنا.